السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك ابو زيدون؟ حفظك الله ورزقك. شو اخبارك؟ الحمد لله بخير. شفت هذا مصطفى الحجي؟ مصطفى الحجي ويدوش الفرنجي. يعني يقول لك تصغيرون يعني وما ادري شنو، لحيتك تقول لحية الصخر ومناظرك تقول لايتات منشئة، مقبر في هالخلقة. يا واحد. ويعني مصطفى الحجي. وقوت بوت. وي. وي وي يا يابا من كضك وي الى ما راويك بي. والله زلمة ايش قده وش كبره. كبرت. الله يطيح حظك. كانت تضحك الشباب العراقيين، العائلات البصرية البغداديه، ضحكت اسلوب حلو، مو يعني وي واللحية منها مشيبه تقول لحية مطي. مع التحيات، امانه طارق الحجي.